السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي. لازلنا في الدرس ديال الرباعيات الخاصة لي كوادريلاتير بارتيكولي، وبالضبط كنا شفنا آخر مقطع شفنا فيه المعين لو لوزونج. بالنسبة المعين كنا شفنا لا ديفينيسيون ديالو، شفنا لي بروبريتي ديالو، وكان باقي لنا ليكزارسيس d'application. Pour l'exercice d'application, soit abaisser un triangle isocèle en A et M le milieu des segments BC. La première question, construire la figure. Deuxième question, construire le point D, le symétrique de A par rapport au point M. La troisième question, montrer que le quadrilatère ABCD est un ABDC est un losange. La quatrième et la dernière question, déduire que les deux droites AD et BC sont perpendiculaires. هذا هو الاكزرسيس اللي كنا توقفنا فيه. غادي قلت لكم هنا غادي نستعملوا داكشي اللي شفنا في الدرس، يعني الطريقه ديال البرهان نفس الطريقه اللي كنا شفنا في ليكزرسيس دابليكاسيون ديال لو ريكتونغل. يلا نمشيو الان نشوفوا الاجوبه ديالنا. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير الثواب، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئاتي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة ثانية. ونادي نمشيو نجاوبو على التمرين ديالنا. لا بروميير قالوا لنا soit ABC un triangle isocèle en A et M le milieu des segments BC. يعني عندنا ABC مثلث متساوي الساقين رأسه A، يعني أن الضلع AB يساوي لنا الضلع AC. ما نخلطوش ما بين ايزوسيل و ايكويلاتيرال و تريونغل ريكتونغل، كنا تكلمنا عليهم مزيان، ولكن في الاجوبه راني لقيت شي اخطاء اللي ما خصهاش تدار. باغ اكزومبل عندنا تريونغل ايزوسيل سي ان تريونغل هو مثلث متساوي الساقين، تريونغل ايكويلاتيرال مثلث متساوي الاضلاع، تريونغل ريكتونغل مثلث قائم الزاويه. لا بروميير كيسيون قالوا لنا كونستروير لا فيغور، يعني شنو غادي؟ اول حاجه نختار النقطه الاولى لو بوين ا، غادي نرسم لو سيغمون ا بي. من بعد باش نرسم كي سميتو لو بوين سي الدوزيام سيغمون، شنو خصنا نديرو؟ خاصنا غادي نرسمو لا دومي دروات، لا دومي دروات دوريجين ا، ولكن ما عرفتش فين كاينه بالضبط. علاش؟ لان اللي كنعرف انا كنعرف بلي لا ديستونس ا بي ولا لونغور ا بي تيكال لا لونغور دي كوتي ا سي، يعني غادي نستعملو الكومبا، نعبرو لا ديستونس ا بي ونخلو الكومبا في ا ونلقاو لو بوين سي، يعني هو عندنا لو بوين سي، يعني هو عندنا لو تريونغل ا بي سي ايت ان تريونغل ايزوسيل اون ا، يعني ان لا ديستونس ا بي تيكال لا ديستونس ا سي، يعني هاد لو كوتي هذا هاد لو كوتي ا بي كيساوي لنا لو كوتي ا سي. هذا هو المعنى ديال ان تريونغل ايزوسيل، يعني هادو متساويين، وحنا درنا ميم اونكوداج، احنا درنا نفس لونكوداج عندهم باش نبينو بلي لي كوتي سون ايزوميتريك. قلنا يعني ان ديستونس ا بي تيكال لا ديستونس ا سي، وقالوا لنا اي ام لو ميليو دي سيغمون بي سي. باش نرسمو لو ميليو غادي نستعملو كذلك الكومبا، نحطو الكومبا في السي ونديرو واحد لارك ثاني، نحطو نفس الفتحه ديال الكومبا نحطوها في بي ونديرو دوزيام ارك، وغادي نلقاو زوج ديال النقط دوك النقطه لي بوين دانترسيكسيون دي دو زارك، ونستعملو لا ريغل باش نرسمو لو بوين ام لو ميليو دو سيغمون بي سي. هاو عندنا ام لو ميليو دو سيغمون بي سي. بالنسبه للبروميير كيسيون هي هذه جاوبنا عليها. نمشيو نشوفو لا دوزيام كيسيون. قالنا construire le point D, le symétrique de A,
par rapport au point M. يعني أول حاجة نرسموا لا demi droite AM. نرسموا demi droite AM. ومن بعد on va utiliser le compas, نستعملوا الكومبا ونحطوا الشوكة في le point M, يعني نعبروا la distance AM ونحطوا الشوكة في le point M. ونديروا واحد النقطة اللي هي c'est le point D. علاش قلنا on dit que D est le symétrique de A par rapport à un point M si seulement si M est le milieu des segments A D. احنا لقينا الآن le point D c'est le symétrique de A par rapport au point M. نمشيو نشوفوا la question suivante. طلعنا الشكل فوق. قال لنا montre que le quadrilatère ABDC est un losange. يعني A B أو عندنا واحد الخط كاين بيناتهم، يعني خصنا من B للدي لأن قلنا ABDC ومن الدي للسي، يعني هذا الكوادريلاتير ABDC خصو يكون est un losange. يعني montrer que le quadrilatère ABDC est un losange. كيفاش غادي نديرو نبينو حنا باللي هذا الرباعي هذا معين؟ قلنا نستعملوا غير المعطيات اللي عندنا اللي قرينا، ما يمكنش نستعملوا شي حاجه اللي ما كايناش في لي دوني. لي دوني انا شنو عندي؟ في لي دوني شنو عندنا؟ نمشيو نشوفوا دوك الرموز اللي عندي. كي درت رسمت انا كاع هذا الشكل، عندنا هذا الرمز مع هذا، هذه منين جبناها؟ on a abaissé un triangle isocèle en A. شنو كتعطينا؟ كتعطينا دونك لا ديستونس AB تيغال لا ديستونس AC. ها لو تريونغل ايزوسيل استغليناها، شنو بقى لنا؟ باقي لنا حاجه، باقي لنا نستغلو دي. اون ا دي لو سيميتريك دو A par rapport au point M. هادي شنو تعطينا؟ دونك M لو ميليو دي سيغمون AD. Et on a M le milieu des segments BC. علاش؟ لأن على حسب لي دوني عندنا بلي M هو لو ميليو ديال لو سيغمون BC. يعني هنا عندي بلي M هو لو ميليو ديال لو سيغمون AM وعندنا M هو لو ميليو ديال لو سيغمون MD. شنو كتعطينا؟ قلنا إلا كان عندنا دوز كوادريلاتير لي دو دياغونال اون لو ميم ميليو، alors ce quadrilatère est un parallélogramme. M le milieu des segments AD, M le milieu des segments BC, alors le quadrilatère ABDC est un parallélogramme. يلا نتابعوا معايا مزيان الآن. عندنا la distance AB est égale à AC وعندنا ABDC est un parallélogramme. عندنا زوج هادو، زوج ديال لي دوني حنا كتبناهم بالأحمر. نمشيو ناخدو غير زوج، هاد زوج ديال لي دوني، هادو زوج اللي ناخدوهم. On a ABDC c'est un parallélogramme, la distance AB est égale à la distance AC. Un parallélogramme AB est égal à AC. Les deux côtés AB et AC sont deux côtés consécutifs. ضلعان متتابعان. إذا هاد زوج ديال لي دوني اللي عندي هنا، يعني هاد زوج. Alors, on a زوج ديال لي دوني. عندي ABDC est un parallélogramme. La distance AB est égale à AC. Alors, le quadrilatère ABDC est un losange. منين جبنا هاد البرهان كي درنا حتى وصلنا لهاد الشيء هذا؟ شوفوا معايا مزيان. انا باش نبرهن في لي زيكزارسيس شنو خصني ندير؟ لي دوني اللي عندي بالحرف، ما يمكنليش نزيد شي حاجه اخرى. ما عنديش هنا لي 4 كوتي سون ايزوميتريك، ما عنديش هنا لي دو دياغونال سون بيربونديكولار. شنو عندي؟ عندي ABC est un triangle isocèle en A، وعندي M le milieu du segment BC et D le symétrique de A par rapport à M. هادو هما لي دوني اللي عندي، وهادو هما اللي استغليت باش وصلت للريزلطه اللي وصلت لها. والريزلطه اللي وصلت لها منين جبتها؟ جبتها ما بروبريتي. شنو تقولنا هاد لا بروبريتي؟ Si dans un parallélogramme deux côtés consécutifs sont isométriques, alors c'est un losange. Je chauffe la dernière question. Déduire que les deux droites AD et BC sont perpendiculaires. Les deux droites AD et BC sont les diagonales du quadrilatère ABDC. حنا شنو عندنا؟
عندنا A B D C est un losange. عندنا A B D C est un losange. هذه شنو تعطينا؟ حنا كنعرفوا بلي les diagonales de losange sont perpendiculaires. وقلنا les deux droites AD et BC sont les diagonales d'un losange. Donc les deux droites AD et BC sont perpendiculaires. هذه منين جبناها؟ حتى هي propriété. Les diagonales d'un losange sont perpendiculaires. وهو المهم جمعنا شويه ديال الخاصيات والتعريف هذا كيسميتو في هذا ليكزيرسيس دابليكاسيون. شفنا كيسميتو لوزون شنو هو، كيفاش نديرو البرهان، نركزوا على الطريقه ديال البرهان، الطريقه ديال لا ديمونستراسيون. يقولوا لنا مونطري، يقولوا لنا مونطري، ما بقاش غير نجبد من راسي. لي دوني شنو هما؟ ملي غادي نجيبهم دوك اللي كتبت فيهم اونلا غادي نجيبهم ما سميتهم لي نص ديال ليكزيرسيس، يعني من دوك لي دوني اللي راهم عندي في ليكزيرسيس. ما يمكنش انا نستعمل شي حاجه اللي ما كايناش، ما يمكنش نستعمل شي حاجه اللي ما كايناش. نمشيو نكملوا الدرس ديالنا. غنتعرفوا ديريكتومون على لو كاري والمربع. كلشي كيعرف المربع. شنو كنعرفوا على المربع كاع؟ المربع عنده 4 اونغل droit. مزيان. المربع عنده لي 4 كوتي سون ايزوميتريك، يعني les 4 côtés ont le même longueur ou les 4 angles sont des angles droits. يعني بالنسبة la définition ديال le carré, un carré est un quadrilatère ayant ses angles droits et ses côtés de même longueur. يعني المربع هو رباعي عنده الزوايا ديالو كلها زوايا قائمة والأضلاع ديالو بربعة بهم غادي يكونوا متقايسين. Autrement dit, si ABCD est un quadrilatère tel que la distance AB est égale à BC est égale à CD est égale à AD et l'angle ABC est égal à BCD est égal à CDA est égal à BAC, يعني يساوي لنا 90 درجة sont des angles droits. في هذه الحالة هذه ها معنا 4 ديال لي زونغل droits وعندنا 4 ديال لي كوتي sont isométriques. في هذه الحالة هذه قلنا ABCD est un carré. تابعوا معايا مزيان، تابعوا معايا مزيان. هادي ملي تكلمنا عليها لما كنا نتكلموا على لو لوزونج قلنا le losange c'est un quadrilatère ayant les 4 côtés sont isométriques ou les 4 côtés de même longueur. ها هي. والزوجة ديال لي زونغ فين تكلمنا عليها؟ تكلمنا عليها في لو ريكتونغل. يعني هذا المربع اللي راني نهضر عليه هذا المربع هذا سميتو الكوادريلاتير اللي راني نتكلم عليه، ملي غادي نتكلم على ا بي سي دي نتكلم على لي زونغل عندي 4 اونغل دروا، يعني غادي يعطينا بلي ا بي سي دي اي تاع ريكتونغل، دونك لو كاري اي تاع ريكتونغل. يلا زيدو. وملي نمشيو للزاوجه نمشيو نتكلموا على لي كوتي سون ايزوميتريك. قلنا لي 4 كوتي سون ايزوميتريك فين؟ في لو لوزونج. يعني ملي غادي نتكلم على المربع غادي نتكلم على لو لوزونج. يعني في لي بروبريتي كوم بروبريتي اول حاجه نقولوها لو كاري ان كاري اي à la fois un rectangle et un losange. يعني المربع هو في نفس الوقت مستطيل ومعين. الا كان مستطيل ومعين يعني بلا ما نمشي نعاود لدوك الخاصيات كاملين اللي كنت تكلمت عليهم من قبل، دونك il possède toutes les propriétés des rectangles et des losanges. يعني كاع الخاصيات اللي تكلمت عليهم من قبل يبقاو صالحين في لو كاري. دابا غادي يبقى لي مشكل في لا كيسيون. لقيت واحد في ليكزارسيس لقيت واحد لا كيسيون قالوا لنا مونطري كو لو كوادريلاتير باغ اكزومبل ا بي سي دي ايت ان كاري. كي غنديرو هنا الا كانوا عاطينا لي دوني بحال الشكل ديال ليكزارسيس دابليكاسيون ديال لو ريكتونغل ولا ديال لو لوزونج، اول حاجه غادي نبينو ايت ان باراليلوغرام، من بعد غادي نبينو بلي راه ريكتونغل، من بعد نبينو بلي لوزونج. يعني الا توفروا هاد الشروط بثلاثه عاد في ديك الحاله هذيك نقدروا نقولوا بلي لو كوادريلاتير ايت ان كاري. يعني مثلا الا كان عندنا واحد الكاري ا بي سي دي، يعني واش كنعرفوا حنا لي 4 اونغل، هذا لي 4 اونغل اللي عندنا يعني الزوايا ب4
راهم زوايا قائمة. علاش قلنا ان كاري est un quadrilatère ayant ses angles droits، يعني عنده الزوايا بربعة ديالو زوايا قائمة. شنو قلنا اخر؟ قلنا بلي les quatre côtés sont isométriques، يعني الأضلاع بربعة بهم راهم أضلاع متقايسة ولا هما نفس القياس. ودونك غادي نجمعو الخاصيات اللي كنا شفناهم ديال لو ريكتونغل وديال لو لوزونج، غنجمعو ديال لو باراليلوغرام بطبيعة الحال. شنو قلنا؟ قلنا إلا كان عندنا أ بي سي دي إيت ان كاري في نفس الوقت قلنا راه ان باراليلوغرام في الأصل، يعني هادي شنو غتعطينا؟ غتعطينا بلي سي دياغونال أو لو ميم ميليو، يعني سميتو الأقطار ديالهم يتقاطعوا في المنتصف ديالهم. وعندنا le carré est un losange, c'est-à-dire que ces deux diagonales sont perpendiculaires، يعني القطران راهم متعامدان. تبع معايا. وقلنا إلا كان عندنا مربع يعني في نفس الوقت راه مستطيل. وهذا شنو كيعطينا؟ كيعطينا باللي عنده زوج ديال محاور التماثل اللي كنا تكلمنا عليهم من قبل، اللي هما هذا يعني دو زاكس دو سيميتري، هذا وهذا. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ حاجه اخرى، بما انه ريكتانغل ستادير لي دو دياغونال سون ايزوميتريك، يعني القطران ديالو اللي هما نفس الطول، يعني هاد لا ديستونس او ا ايتيغال لا ديستونس، يعني لا ديستونس او ا ايتيغال لا ديستونس او بي ايتيغال لا ديستونس او سي ايتيغال لا ديستونس او دي. وهذا الشيء اللي عندنا في المربع، يعني لي كوادريلاتير بارتيكولير عندنا ثلاثه، عندنا لو ريكتونغل، عندنا لو لوزونج، وعندنا لو كاري. القواعد ديال لو ريكتونغل شفناها، ديال لو لوزونج شفناها، وديال لو كوادريلاتير سميتو لو باراليلوغرام شفناها هي الاولى. وقلنا لو ريكتونغل ايت ان باراليلوغرام، يعني اي حاجه ديال باراليلوغرام تبقى صالحه، اي قاعده ديال باراليلوغرام راها صالحه في لو ريكتونغل. قلنا لو لوزونج ايت ان باراليلوغرام، يعني اي قاعده كاينه في سميتو في الباراليلوغرام تبقى صالحه في لو لوزونج، بالاضافه لشي قواعد اخرى. وقلنا لو كاري ايت ان لوزونج ايت ان ريكتونغل او ميم طون، يعني كاع القواعد اللي شفناها من قبل يبقاو صالحين في لو كاري. نمشيو نشوفو كالكو زيكزارسيس اللي غادي قلنا بالنسبه هاد لي زيكزارسيس سون دي زيكزارسيس دو سانتاز، ما يمكنش غادي تلقاو فيه شي حاجه اللي ما شفتوهاش. لي زيكزارسيس دو سانتاز ولا لي زيكزارسيس دابليكاسيون. بالنسبه ليكزارسيس دابليكاسيون هو داك ليكزارسيس اللي يكون مباشر من بعد القاعده، غادي نستعمل فيه غير ديك القاعده ولا القواعد اللي شفنا من قبل، اللي شفنا في يعني قبل المباشره. اما بالنسبه ليكزارسيس دو سانتاز نستعملوا فيه داك القواعد اللي شفنا في الدرس كامل، ونقدروا مثلا نشوفوا حتى دروس اخرى. يعني غادي نمشيو الان نشوفوا واش فاهمين هذا الدرس، واش ما فاهمينوش من خلال هاد التمارين. هاهما عندكم الان 8 ديال التمارين غادي تخدموهم وتاخذوا وقتكم الكافي. ما فهم شي حاجه ما وضحش شي حاجه يمكن له يتصل بيا في اي وقت بغى. وبالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اللهم إني أسألك خير المسألة
وخير الدعاء وخير النجاح وخير الثواب وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئاتي وأسألك الدرجات العلى من الجنة آمين.